بما ان مجال الفاشن بيبقى ممتد لفترات طويله، كوليكشن صيف او كوليكشن شتاء او حتى لو كوليكشن رمضان، وحتى كمان في شركات بتصور اكتر من مره في السيزون الواحد، فاحنا النهارده هنعرف سوا ازاي انور صوره فاشن مظبوطه وفي الاستوديو. اغلب الاستوديوهات هتديك 3 وحدات اضاءه، فاحنا النهارده هنصور ب3 وحدات بس، ممكن المرات اللي جايه نصور باكتر من 4 وحدات. وزي ما احنا عارفين ان اول ما بخش الاستوديو بيبقى فيه شويه سيتنج معينه بعملها علشان اقدر اطفي اضاءه المكان دي من الكاميرا. بعمل ايزو 100 شابر 160 فتحه عدسه من اول 5 و6 لغايه 7 و1. باخد كمان تيست شوت عشان اتاكد ان الاضاءه اللي انا بصور فيها دي مش مؤثره على اي حاجه في المكان وان الصوره كلها سوداء. واحنا النهارده معانا الموديل وينجي بالي، ودلوقتي مع بعض هنسطب الاضاءه بتاعتنا، فيلا بينا. وزي ما احنا عارفين من الفيديوهات القديمه بتاعتنا ان احنا او انا بحب اسطب الاضاءه بتاعتي من ورا لقدام، وانا هبتدي هنا بالستريب بوكس، وانا تقريبا ببقى متوقع الباور بتاعه كام. بحط الباور بتاعه كده اخد تيست شوت، فاحنا هناخد دلوقتي ونشوف. طيب انا كده الباور بتاعه مظبوط بالنسبه لي، هبتدي اشغل المين لايت. وزي ما احنا عارفين ان انا بشغل كل وحده اضاءه لوحدها الاول علشان اتاكد ان الباور بتاعها مظبوط. انا هشغل دلوقتي الاضاءه الاساسيه، انا برضو بتست لسه مش فاينل. وكده انا ظبطت المين لايت لوحده، وبعد كده بخش على الفيل لايت، وبعد كده بشغل بقى ال3 وحدات اضاءه كلها مره واحده. وزي ما احنا شايفين احنا كده كمان ظبطنا الفيل لايت. هاتي حاجه كلوز قوي. كده بقى معايا الوش منور والباك جراوند منوره الجراي شويه. لو انا عايز انورها هاي كي ممكن نعمل بعد كده في فيديوهات تانية ننورها هاي كي مظبوط.